أكلة تنطبخ بالحطب، عمرها أكثر من 500 سنة وجدا مشهورة عند الأجداد. هذه ألذ أكلة أنا بالنسبة لي، حتى وأنا بمنتج الفيديو قاعد آكل منها. أنا آكل من 30 سنة عندي نفس الطعم ده، والله ما في زيه. اليغمش حقه روعة، يذكرني بأيام زمان في السبيل. وجينا لأبو ياسين صاحب شعبيات أهل الأول، مطعم عمره أكثر من 76 سنة. والحكاية بدأت لما هاجروا البخاريين إلى السعودية في مطلع القرن ال19 وال20. طبعا هم جو وحملوا معاهم وصفات كثير، منها المنتو والفرمودة والرز البخاري، بس في وجبة لو انحطت على السفرة كل الأنظار تروح عليها، وهي وصفة اليغمش على الحطب. ويبدأ يحضر اللحم قدامكم، لحمة وبصل وطماطم وكمون وملح، ويقرطس اللحمة في العجينة، ومكونات العجينة دقيق وملح وموية، والصورة هنا كأنها مسرعة بس ما شاء الله تبارك الله يده جدا خفيفة. ويبدأ بتوليع الحطب، والحطب الولع اللي شايفينه هو حطب من أمس، ويستخدمه لتوليع حطب اليوم. ويمسح اليغمش بشوية موية ويلصقها في الحفرة، ويبدأ يداعب الحطب شويتين عشان يبدأ يدخن ويدي نكهة لليغمش، وتاخذ من 5 ل 6 دقائق. حلاوة الوصفة إنه دهن اللحم يبدأ يغلي ويبدأ يقطر على الحطب، وهذا الشيء يدي نكهة جدا مميزة لليغمش. واليغمش جاهز يطلعه من الحفرة بالشكل ده، ولازم نصبر عليه لأنه جدا حار من جوا. والفرق بينه وبين المنتو إنه القرطسة مختلفة وينطبخ بالبخار، وهذا شكله. هذا اليغمش يا جماعة، شوفوا بالله، واو حارة. حلاوة اليغمش لما يقطر معاك بالشكل ده تعرف إنك بتاكل شيء مقرمش من برا وشوربة من جوا. أطعم يغمش دقته في حياتي. وكده انتهت رحلتي مع شعبيات أهل أول.